اسمي سارة الزعبي، عربية مسلمة إسرائيلية صهيونية. أقصد بها شأنني أؤمن بحق الشعب اليهودي بأن يكون لهم وطن قومي على الأرض المقدسة التي وعد ووهبها الله لهم، وهذا حقهم الشرعي والتاريخي والديني الذي نصت عليه الديانات السماوية الثلاث. دولتي هنا منذ 3000 سنة، بالرغم من أن شعبها عانى الويلات عبر التاريخ من اضطهاد وتشريد وقتل واحتلال، وبلغ هذا الأمر ذروته بأبشع جريمة عرفتها الإنسانية إلا وهي الهولوكوست، التي راح ضحيتها 6 ملايين يهودي بريء لا ذنب لهم سوى أنهم يهود. إسرائيل هنا لتبقى، وأنا هنا لأعلن وبكل ما أوتيت من قوة وبكل ما أملك من جوارحي أن قصة عشقي وولائي وانتمائي هي قصة عشق لا تنتهي، كيف لا، وأنا لا أشعر بأي تمييز كوني مسلمة، وأتمتع بكافة حقوق المدنية والدينية وأحظى بالاحترام والتقدير، مع أنه للأسف الشديد تتعرض بلادي الحبيبة بين الفترة والأخرى لهجمات من إرهاب إسلامي أعمى لا يميز بين جنس ولا طائفة. إسرائيل هذه الدولة الصغيرة الحجم العظيمة بإنجازاتها، ما أروع الكلام إن صدر من القلب، وما أجمل الحب إن كان حباً للوطن. أبحث عن الكلمات والمفردات لأصف لكم قصة عشقي الذي لا ينتهي بيني وبين دولة إسرائيل، فتخونني العبارات وأقف مدهوشة أمام جلال وعظمة دولتي، ولحظات لا توصف عندما أقف منتصبة بشموخ أمام علم دولتي، وأشعر بقشعريرة الفخر والاعتزاز عندما أسمع النشيد الوطني لبلدي هتكفى الأمل. نعم يوجد أمل، ترابك دولتي، شمسك، بحرك، هوائك، علمني أصول الحب، التصقي بي، ضميني، فقلبي لا يحتمل بعدك، فأنت دولة في زمن من الصعب أن تتكرر. قاطعوك، أدانوك، حاربوك، هاجموك، أليس عار على كل عربي ومسلم أن تنطلق صرخة من قلب امرأة إسرائيلية تستجدي ضمائرهم التي ماتت وهي تشاهد نهر الدم الذي يسيل كل يوم باسم الدين في سوريا والعراق؟ أليس عار عليهم أن يقوم اليهود والإسرائيليين بجمع التبرعات لضحايا الحرب في سوريا وهم يعيشون بطرف لا حدود له؟ أليس عار عليهم أن تستقبل دولة إسرائيل آلاف الجرحى السوريين في المستشفيات الإسرائيلية وهم يغلقون حدودهم في وجوههم؟ ومقابل هذا يصفون إسرائيل أنها دولة احتلال وعنصرية وتنتهك حقوق الإنسان، بينما لا يوجد في بلدانهم الحد الأدنى من حقوق الإنسان. الكلام في وصف معشوقتي لا ينتهي، ولكن أدعو ربي في عيد قيام الدولة أن يحفظ دولتي أرضاً وشعباً وقيادة. كل عام وأنت الحب إسرائيل، كل عام وأنت المجد والخلود، كل عام وأنت بتقدم وازدهار. أقسمت أن أخلص لك قولاً وفعلاً يا حافظة لكرامتي وحقوقي. تحيا إسرائيل ويحيا شعب إسرائيل. عام إسرائيل خير بكيام.